السلام عليكم حبيباتي واحبائي وكل من يشاهد الفيديو، كل من يتابعني. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد اخر من بعد غيبه اخرى. متعودين عليا كنمشي وكنجي هانيه. المهم اول حاجة كي جاتكم القهوة ديالي، هذه قهوة لبنانية جابتها لي صاحبتي من ارمينيا. Gracias تالين si ves este video. المهم دابا غنبدا معكم بعدا اول حاجة الفيديو بهاد البسبوسه الرائعة غزاله فنه، غادي تجربوها ان شاء الله وغادي تشكروني عليها. المهم انا هاد البسبوسه راني كنت درتها شحال هادي وما ما كتبش باش نشاركها معكم، اليوم عاد كتب باش غنشاركها معكم. كما كتشوفوا هنايا درت 3 ديال البيضات، حركتهم مزيان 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 مع كاس الا ربع، كاس الا ربع. غادي نحاول نخلي المقادير في ال descripción، قلبوا عليهم تما. المهم درت كاس الا ربع ديال السكر ابيض. المهم ممكن تعوضوه بسكر اسمر بطبيعة الحال الا بغيتو. هنا زدت كاس مخلطه ما بين زبدة مذوبه وزيت نباتيه، يعني غتذوبي الزبدة وغتزيدي عليها زيت نباتيه، في المجموع تكون عندك كاس. وغادي نزيد كذلك واحد الكاس ديال عصير البرتقال ومعلقة صغيرة ديال ماء الزهر. تقدري تستغني عليه او لا تبدليه بخنيشه ديال سكر الفانيليا، او لا ما ديري حتى شي حاجة، يعني بعصير البرتقال الكافي. هنا زدت كاس ديال الحليب يكون بارد، وبطبيعة الحال راكي كتكوني كتحركي ما يعني وانتي كتزيدي في المقادير وكتحركي بحال غتصايبي شي كيكة. غادي نزيد 2 كيسان ديال السميده تكون متوسطه. زدت في الاخير راني زدت نص كاس ديال السميده، ما بانش في الفيديو. المهم 2 كيسان ونص ديال السميده. زدت خنشه ديال 15 غرام ديال خميره كيماوية ديال 15 غرام. الا كانت وحده فيها 7 غرام يعني غادي ديري 2 خنيشات. وزدت واحد 2 معالق ديال دقيق ابيض يكون مغربي بطبيعة الحال. وكما قلت لكم في الاول يعني ضروري انت كتزيدي في المقادير وانت كتحركي. تقدري ديريها في ال Moulinex، يعني في الخلاط الكهربائي، اولا في العجانه، يعني ديري ديك الفراشة وتدورها. هنا غادي نزيد دقيق ديال اللوز، حتى هو اختياري ولكن من الاحسن تزيدوه لان كيعطي واحد المذاق يعني مختلف، خاصكم تجربوه. زدت يعني درت 2 معالق كبار ديال دقيق اللوز. الا ما عندكمش دقيق اللوز غتاخدي اللوز وغادي تطحنيه يعني في الطحانه ديال ديك اللي كنديروا فيها العطريه ولا القهوة، وغادي تطحنيه يعني وتاخدي 2 معالق كبار. دهنت الصينية ديالنا الصينية ديالنا كاملين. المهم دهنت الصينية ديالي بالزيت نباتيه، تقدري ديري الزبدة، وغادي تخوي الخليط وغادي ندخلها الفران. غادي تطيب على عافية تكون متوسطه باش ما تحرقش لي من الفوق وتبقى خضرة من الداخل. المهم ملي دخلتها الفران غادي نصايب ليها الشربات اولا ال sirop. درت 2 كيسان ديال السكر و3 ديال الكيسان ديال الماء. غادي نخليهم حتى يذوب هذاك السكر باش غادي نزيد المنسمات اللي بغيت. انا المنسمات اللي غادي ندير درت يعني طريفات ديال البرتقال، مادامني درتو فيها درت طريفات ديال البرتقال، ودرت واحد شوية ديال المزهر، ودرت العسل. العسل كيعطيها يعني كيعطيها مذاق زوين وكيخليها كيخلي داك ال sirop يكون ثقيل. هنا منين خرجت ديك البسبوسه ديالي، شوفوا على لوين لوين ذهباني. باش تخرج لكم هكذا منين تدخلوها نقصوا شي شوية العافية، ديروها متوسطه وخليوها الوسط. المهم منين خرجت طابت، زوقتها باللوز وخويت كاع داك ال sirop اللي عندي، غير خويوه كامل. واخا تشوفوها تشوفوا داك ال sirop كيعوم من الفوق، راه غادي تشربوا كله وما غادي تبقى تبان حتى شي حاجة من الفوق، يعني غادي تشربوا كله ما تخافوش. وهذه هي البسبوسه ديالنا ديال اليوم، كنتمنى تكون عجباتكم. ما تبخلوش عليا ب les likes وال partage وتعليق زوين. غتكونوا شجعتوني بزاف بزاف بزاف، فعلا غتكونوا شجعتوني. وما تمشيوش، بقاو معايا، الفيديو باقي غادي خدام باقي طويل. كنتمنى دوزو وقيته زوينة. ¿Quieres esto? Vale, cógela. Esto. Sí. Imran, ¿tú quieres? Me toca. Sí. ¿Cuál quieres? Yo. Esto. Y luego tú cortas esta, ¿vale? Vale. Van a hacer, mamá. شوفوا فريسة. Una cosa, van a hacer otra aquí. Sí, van a nacer. Mira, estas también van a crecer. هادو هما غادي يطلعوا يكبروا. هادي غتكبر وهادي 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 حتى هي غتكبر. اجي نحيدو هادي عمران، نحيدو هادي حتى هي. Hay que lavarla يا اميره، نغسلوهم، خصنا نغسلوهم. La tierra, ¿eh? Estoy haciendo fuera de la tierra. Aquí en la tierra. ¿Eh? Sí, Elías. Sí. Vale, señorito. Ven, así, Manolito. اش كدير انت؟ شنو اخر كيكرط؟ خسرتيها، هرستيها. كراطه تابعنا حتى اسبانيا. ويلي كراطه هربت من هادي سنين واعوام، تابعني حتى اسبانيا. Es más grande que España. سير تاكل بيتزا. No, que estoy en Ramadán. ويلي علاش estoy en رمضان؟ قال لك انا في رمضان. سالا رمضان شحال هادي؟ ¿El único trabajador aquí o qué? Eres trabajador. Quita, señor. Eres buen trabajador, ¿no? Quita. شوفوا الياس، شوفوا ما تقولوش الحداقه، تقولوا غير البنات هما اللي حادقات، حتى الدراري حادقين، حتى الدراري حادقين والدراري ظريفين ودرويشين او تيكونوا حنان، ماشي غير البنات اللي حنان. يلاه دابا شوفوا الناس، بغيت نوريكم واحد الحاجه. شوفوا شحال ديال الماعن، هاد الماعن حيدتهم لان دورتهم زوج المرات في la machine هادي ديال الماعن lavavajillas وبدون جدوى، يعني كتخرجهم ما نقيينش، كتخرجهم بحال اللي ما مغسولينش مزيان، خصوصا الكيسان. المهم انا حيدتهم وغادي ندير واحد الحاجه. شريت هادي، انا شريت غير الماركة ديال الكورتي انجليس، ما عرفتش واش كتبان. المهم كاينه ماركة ديال فينيش، كاينه ماركة ديال بزاف ديال الماركات. المهم هادي كنحيد ليها هاد ال papel اللي هنا، يعني هاد ال papel اللي هنا كيتحيد، وبلا ما تحلي ليها ال tapa غتوقفيها هكا غير بحال هكذا، ولا المهم تكون هذيك ال tapa ديالها لتحت، وغادي تدوريها وهي خاوية. انا غادي ندير ليها، ويلي بلاتي، غادي ندير ليها ال mínimo، يعني انا غادي ندير ليها مثلا نص ساعة، وغنخليها تدور حتى تغسل راسها. يعني خصك ديريها على الاقل واحد مرة في الشهر ولا مرة في الشهرين على الاقل، باش تنقي لك، كتنقي يعني ديك la machine، كتحيد لك كاع ال grasa، الدسام. المهم كتنقيها مزيان. المهم انا نخليها حتى تكمل هاد المعينات، غادي ندوزهم بيديا. المهم بزاف اللي عرفتي اللي مولف، المشكل اللي مولف، يعني الماشينه مشكلة، وحق الله الا مشكلة، ولكن ماشي مشكل. المهم كاينين شي كيسان اللي بحال هادو ديال الدراري الصغار كيبانوا نقيين، ولكن انا المهم غادي نعاود نشللهم بيديا وصافي، ومريضنا ما عنده بس. المهم دابا ملي دازت نص ساعة ال vapor هذه اللي حطيناها هي خوات، يعني كتستعمليها مرة واحدة صافي، كتنقي لك الماكينة، la machine وصافي. انت كدوزي عليها هكذا من الجناب باش ما تبقاش فيها ديك البقايا ديال الاكل والكراسه والليدام وكاع اي حاجة كتحيديها وصافي. هذا حتى هو غادي نحيدو كيما ديما، غادي نغسلو، غادي نشلو، غادي نغسلو. المهم راه نقي لانني يلاه غسلته تقريبا البارح، غادي نحيدو غادي نشلو. وهكذا الماكينة كتحافظي عليها ديما، la machine كتحافظي عليها دائما، كتبقى نقية دائما، يعني. كتنقيها واحد المرة في الشهر ولا مرة في شهرين باش كتحافظي عليها وكتبقى دائما نقيه، دائما كتغسل المعينات. لحقاش بعض المرات كنشوف البنات كيقولوا راه الماكينة ديالي ما بقاش كتغسل مزيان، راه ما بقاش كتخرج الماء، بحال اللي وقع لي انا. ضروري خاصك تنقيها بعد، الفلتر هذا كيتحيد، وهذا حتى هو خاص ضروري تحيديه تغسليه، حقاش كيدخل فيه البقايا ديال الاكل وداكشي، كترديه كيما هكذا. وخلاص الملحة ضروري كتعمريها منين كتخوا، وهذا ما كان. المهم دابا انا في الاخير المواعين ما غسلتهمش بيديا، غادي نردهم للماكينه، غادي نردهم لانني كنت مشيت ننشر الحوايج وسالت هذه la machine، وقلت صافي غادي ن profiter وغادي نخشي المعينات اللي خرجت قبيلات. المهم دابا البنات انا درتهم، دابا غنجرب واحد الوصفة كنت شفتها في تيك توك ضحكوا عليا، ولكن bueno كلشي كيشكر فيها، انا غادي نجربها. يعني قال لك شي مرات الا تقادى لك بهذا اللي كتغسلي به. المهم انا كنغسل بهذا، كنغسل بسومات، كيعجبني لحد الساعة. ولكن المهم انا باقي عندي، ولكن انا بغيت نجرب هاد الخلطة هذه اللي قالت يعني الا تقادى لك الصابون اللي مولفه كتغسلي به الماعن، غادي ديري واحد شوية بحال هكا، قالت غير في الباب انا شفتها. المهم داكشي اللي شفتها دارتو انا غادي نديرو باش نجرب الوصفة. المهم هما الماعن راني ركبتهم موسخين، وشي شوية ديال البيكربونات الصودا كديري هكذا، تقدري ترشي شي شوية هنا وشي شوية هنا بحال هكذا. والخل دارت ثلاثة الحاجات، الخل يعني كده. المهم انا عندي خل ديال التفاح، ما عنديش شي خل واحد اخر، ولكن حتى هو دايز خل. غادي ندير، شفتوا غير التفاعل ديال البيكربونات راه مزيان، راه غني عليه التعريف. المهم انا درت هاد ثلاثة ديال الحوايج وغادي نسدها وغادي ندور la machine تاعي، غادي ندير ليها، غادي ندير ليها 40 وصافي. وغادي نجرب هاد ثلاثة ديال هاد يعني هاد الوصفة اللي شفتها في التيك توك، واش دايزه ولا ما دايزاش، واش خدامه ولا ما خداماش. خرجات سالات، خرجات بوحديتها، داكشي اللي بقى لينا وقلنا تخرج بوحديتها والمعلم يستفوا راسهم والله الا. المهم هذيك الخلطة اللي درتها راه ما بيهاش زوينة الصراحة، ماشي زعما كيما شفتوها خرجاتهم هما مزيانين. انا ما خليتهاش حتى نشفت حيت انا درت لها غير نص ساعة. المهم خرجوا مزيانين كما كتشوفوها، خرجوا مزيانين. يعني تقدروا تستعملوها عادي في بلاصة مون، ماشي ديما يعني شي مرات ولا الا تقادى لك ال produit اللي كتستعملي دائما يعني باش تعوضيه.